السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا في أفضل الأحوال. فيديو اليوم مخصص للمستوى الخامس، الفرض الأول للدورة الأولى. لنبدأ على بركة الله. السؤال الأول: اكتب بالأرقام أو بالحروف حسب المطلوب. لدينا هنا 50 مليارا. إذا كلمة مليار تعني عندي 4 فصول. إذا الفصل الأول فصل الوحدات البسيطة، ثم فصل الآلاف، فصل الملايين، وفصل الملايير. في الملايير عندي 50، إذا 50 مليارا. كتبنا هذا الجزء. و83 مليونا. إذا 83 مليونا ليست لدي المئات في الملايين، نكتب فقط 83 هكذا، وهنا سيكون عندي الصفر. كتبت هذا الجزء. و2610. إذا 2000 في الآلاف عندي 2، 2000 هنا أصفار. 610 في الوحدات البسيطة، 610. العدد الثاني نقرأ من هذا الفصل: 520 مليونا و100 ألف و220. نمر للعدد الثالث. لدينا وحدات بسيطة: آلاف، ملايين، ملايير. 39 مليارا و700 مليون و20 ألفا و800. العدد الأخير سأكتبه بالأرقام: 900 مليار و37 مليونا و40 ألفا و105. إذا الفصل الأول فصل الوحدات البسيطة، ثم فصل الآلاف، فصل الملايين، وأخيرا فصل الملايير. إذا لدينا 4 فصول. 900 مليار، إذا في مئات الملايير أضع 9 وما تبقى أصفار. 37 مليونا، ليست عندي مئات في الملايين، إذا 37 فقط وحدات وعشرات الملايين. 37 في المئات أضع صفرا آخر. و40 ألفا، إذا في فصل الآلاف لدي 40، يعني 4 عشرات. هو فصل الآلاف 4 عشرات، صفر هنا وصفر هنا. و103، 103 في الوحدات البسيطة، إذا 103. Pose et effectue les opérations suivantes. La première opération, c'est une addition، عملية جمع. 289 ألفا و201. الحد الثاني 820 ألفا و247. 1 زائد 7 8. 0 زائد 4 2 زائد 2. 9 زائد 0 8 زائد 2 10. 8 زائد 2 1 11. 65 ألفا و852 ناقص. ننتبه، عندي 4 أرقام، 4 شيفر. 9 9 9 9. بما أن الرقم موجود في الأعلى صغير أضع الاحتفاظ. 12 ناقص 9 3. 5 أصغر من 10 نضع الاحتفاظ ونزيله. 15 ناقص 10 5. 8 ناقص 10 يمكن الاحتفاظ. 18 ناقص 10 8. كذلك هنا الاحتفاظ. 15 ناقص 10 5. و6 ناقص 1 5. هنا الضرب. 7 في 7 49 نحتفظ. 7 في 5 35 و4 39. 7 في 2 14 و3 17. 7 في 8 56 و1 57. 7 في 9 63 و5 68. نعود للسطر، نضع نقطة هنا. 8 في 7 56. 8 في 5 40 و5 45. 8 في 2 16 و4 20. 8 في 8 64 زائد 2 66. 8 في 9 72 و6 78. نجمع. 9 15 نحتفظ. 7 و1 8 زائد 5 13 8.
14. 14 وواحد 15. 8. La question 3. Dessine l'angle AOB mesurant 80 degrés. 80 degrés est un angle aigu, يعني زاوية حادة, parce que 80 degrés est inférieur à 90. Alors AOB est un angle aigu. في البداية نضع مركز المنقلة على رأس الزاوية هنا على اليسار، ثم نبحث عن الصفر. لدينا هذا الصفر الصغير يمر من الضلع، نحسب إلى 80 درجة، يعني أقل من الزاوية القائمة ب10 تدريجات. نضع النقطة هنا، ثم نصل بخط بين رأس الزاوية وهذه النقطة هكذا. هذه الزاوية التي قياسها 80 درجة، اسمها A O B. إذن الرأس A O B هي 80 درجة. السؤال الرابع: أتمم بكتابة الوحدة المناسبة أو العدد المناسب. سوف نرسم جداول التحويل هنا. سنبدأ بقياس الكتل. نأخذ القياس الأول 8 طن و5 قنطار. سأحول الكل إلى الكيلوغرام. الكيلوغرام هنا يعني 8500. القياس الثاني للكتل، سوف نبحث عن الوحدة المناسبة هنا وهنا. إذا نأخذ 25 في الطن، 5 في الطن فاصلة 55. الكل أريده بهذه الكتابة، يعني سأزيل الفاصلة وأضع صفرا هنا وأبحث عن الوحدة الملائمة، إنها الكيلوغرام. القياس الأخير للكتل 50 غراما، يعني الصفر في الجرام هنا 50. 13 ملغرام زائد 13 ملغرام 13. أريد هذا القياس بهذا الشكل 501.3. هنا 500 يجب أن تكون واحد هنا. ربما هناك خطأ في التمرين، أظنه خطأ. كي أصل إلى هذا العدد سوف أضع هنا السنتيغرام. السنتيغرام. سوف أعيد كتابة القياس. إذا 50 غراما في مكانها لم تتغير، لكن 13 سنتيغرام أصبحت هنا 3 في السنتيغرام. أحول، أنا أريد 501.3. إذن هكذا. هذا القياس بوحدة الديسيغرام. نمر الآن لقياس الأطوال. القياس الوحيد للأطوال هو هذا القياس. لدينا 20 مترا، 20 هكذا. هنا انتبهوا، إنها ناقص 900 مليمتر. الصفر في المليمتر هنا 900. إذا كي نحسب هذه العملية، عملية الطرح، يجب أن أضع أصفارا هنا كي أحول الكل إلى المليمتر وأحسب. 0 ناقص 0، 0 ناقص 0. هنا أحتاج الاحتفاظ مع الإنزال. 10 ناقص 9 1. هنا أيضا الاحتفاظ وأنزله في الرقم الموالي. و2 ناقص 1 1. نريد أن نحول إلى السنتيمتر. السنتيمتر هنا إذا 1910. الآن نمر لقياس المساحات. لدينا هذا القياس والثاني والثالث والرابع، 4 قياسات. إذا كي نسهل علينا الأمر سوف نحدد رقم الوحدات هنا، وحدات يونيتي، وحدات الوحدة هنا، كي أضع فيها رقم الوحدات. نبدأ ب4 كيلومتر مربع فاصلة 5. إذا 4 هنا فاصلة 5. أريد أن أحول إلى الهكتومتر مربع. الهكتومتر مربع يتوقف هنا في هذا الرقم، رقم الوحدات. إذا نزيل الفاصلة 450.
القياس الموالي 2 هكتومتر مربع هنا، و3 متر مربع هنا، الكل بالمتر مربع. سأتوقف في هذا المكان في هذا الرقم. إذا سأملأ هذه الفراغات بأصفار. يصبح العدد 20,003 800,000 ديكامتر مربع. إذا هذا الصفر في الديكامتر مربع هنا. إذا الأصفار وحدات البسيطة وصفران، وأضع 800,000. أبحث عن الوحدة الموافقة لهذا العدد 80. إذا أردت 80 سأتوقف هنا. كل هذه أصبحت أصفارا زائدة. إذا أخذ العدد 80 في الكيلومتر مربع. الآن نمر لي 400 متر مربع. هذا الصفر في المتر مربع هنا. أريد هذه الكتابة 0,04. إذا هنا صفر. إذا هذه أصبحت أصفارا زائدة لن أستعملها. رقم الوحدات أصبح هنا في الهكتومتر مربع. نمر الآن للتمرين الخامس. Range les nombres suivants par ordre décroissant. يعني سأرتب ترتيبا تناقصيا. تناقصيا يعني من الأكبر إلى الأصغر. سوف نبحث عن الأعداد الكبيرة، يعني أكبر عدد أبدأ به، ثم أفصل برمز أكبر. لدينا هنا عدد يتكون من 5 أرقام، 6 أرقام، 6 أرقام، 5 أرقام، 6 أرقام. إذا سأبدأ بالأعداد التي تتكون من 6 أرقام وأترك الأخرى للنهاية. أقارنها بدءا من اليسار. لدينا 2 في 100,000، 500,000، 600,000. إذا هذا هو الأول في الترتيب، وهذا هو الثاني، وهذا هو الثالث. إذا كتبنا هذه الأعداد التي تتكون من 6 أرقام. بقي الأعداد التي تتكون من 5 أرقام. نقارنها بدءا من اليسار. من الأكبر؟ هل 6 أم 8؟ يعني 10,000. إذا هذا هو الأكبر. إذا 84,920. بعدها أصغر عدد هو 65,200. إذا هذا هو الترتيب التناقصي بالعربية، l'ordre décroissant. نمر للتمرين السادس. اشترت السيدة حليمة قطعة من القماش طوله 20,000 ملم لإعداد 3 أقمصة لأبنائها الثلاثة سامي، موسى وسليمان. استعملت 5 متر للقميص الأول، و110 سنتيمتر للقميص الثاني، و2000 ملم للقميص الثالث. ما هو بالمتر الطول المتبقي من القميص؟ قبل أن نحسب الطول المتبقي من القميص نحسب الطول المستعمل لإعداد الأقمصة. سوف نجمع هذه القياسات. إذا القميص الأول استعملت فيه 5 متر، والثاني 110 سنتيمتر، والثالث 2000 بالمليمتر. إذا هي قياسات بوحدات مختلفة. سوف نستعمل جدول التحويل. سوف أكتفي فقط بالأجزاء. عندي المتر والديسيمتر والسنتيمتر والمليمتر. إذا القميص الأول 5 متر سأضعها هكذا، والقميص الثاني 110 سنتيمتر، الصفر في السنتيمتر، والقميص الثالث 2000 بالمليمتر، هذا الصفر في المليمتر. أحول الكل إلى نفس الوحدة أي المتر، وأجمع. سأجمع الكل 0 0 0 5 6 7 8. قالوا لنا أريد التحويل بالمتر. إذا بالمتر لدينا 8 أمتار. إذا استعملوا 8 أمتار. هذا هو الطول المستعمل، هو 8 أمتار. يمكن أن نكتب على شكل كتابة مختلطة écriture mixte. طول القماش في البداية يعني قبل الاستعمال هو 20,000 مليمتر. نطرح منه مجموعة 3 قياسات.
القياس الأول هو 5 أمتار، والقياس الثاني 110 سنتيمتر، والقياس الثالث 2000 مليمتر. 20,000 مليمتر هي 20 مترا، ناقص هذا المجموع بعد التحويل وجدناه هو 8 أمتار. إذا ناقص 8 أمتار الكل يعطينا 12 مترا. إذا هذا هو الطول المتبقي من القميص. علما أن قميص سامي احتاج قماشا أكثر من موسى، بينما سليمان احتاج قميصه قماشا أكثر من سامي. فأتمم ملء الجدول التالي. هنا لدينا ترتيب طول القماش، يعني الأطول هو الرتبة الأولى. سوف نعيد القراءة. قالوا لنا قميص سامي احتاج قماشا أكثر من موسى، يعني سامي يسبق موسى. إذا كان سامي 1 فموسى 2. إذا نحن سوف نحدد على خط هكذا، يعني في اتجاه القياسات تكبر. السامي أكثر من موسى، إذا أكتب سامي أكثر من موسى. بينما سليمان احتاج قماشا أكثر من سامي، إذا سليمان تفوق على سامي أو احتاج أكثر منه. إذا سليمان نكتبه هنا احتاج أكثر من سامي. إذا اسم الطفل ترتيب طول القماش، الطفل الذي احتاج طولا أكبر هو سليمان، والثاني سامي، والثالث موسى. طول القماش سوف أحول الكل إلى المتر. 5 أمتار، 110 أصبحت 1.10 أمتار، و 2000 أصبحت 2 متر. إذا 5 أمتار هي الكبيرة نعطيها لسليمان. الرتبة الثانية متران أعطيناها لسامي، وموسى 1.10 أمتار. نمر لأسئلة الترجمة. زاوية قائمة، un angle droit، un angle droit. chiffre رقم. والآن أنهينا إنجاز هذا الاقتراح للمستوى الخامس. أشكركم جزيل الشكر على متابعتكم وتشجيعكم المستمر. أترككم في رعاية الله، وإلى اللقاء.